من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال صلى الله عليه وآله وسلم: كيف أنعم؟ يا الله، النبي اللي بيقول كده، كيف أنعم وقد التقم صاحب القرن القرنة، يقصد إسرافيل. كيف أنعم وقد التقم صاحب القرن القرنة وأصغى سمعه ينتظر متى يؤمر، ينتظر الأمر من ملك الملوك جل جلاله. انفخ نفخة الفزع ليتزلزل الكون. اللي خفنا منه اليوم حصل ظهرت اكثر من علامة. كيف ما يقولوا الدنيا ثانية قرب نهار القيامة. مسلم كيفك نعرف اش قاعد نقول، خاطر هذايا مش كلامي، هذايا كلام الرسول. خويا نرجع بيك لتالي شوية في عهد الاصنام. لو العلامة كي تبعث عليه صلاة وسلام، كي ظهر الاسلام بانت كلمة الحق، كي ظهرت برشا علامات. كيما القمر كي انشق وقت اللي رسولنا مات، وتدفن تحت التراب وقت اللي البيت المقدس فتحوا عمر بن الخطاب، وقت اللي ظهرت نار الحجاز والطقس بلا سكون. 25,000 مسلم توفى جرة الطاعون، وقت اللي توجد المال والمسلم عاش عزيز. قول يا حسرة على الأمانة مع عمر عبد العزيز. نهار اللي جرت الخلافة زرعت الفتن، نهار اللي الترك والعجم بيناتهم سال الدم. شفنا الطول في البنيان تبنت ناطحات سحاب، واليوم خابت الأمانة ما عادش تلقى أصحاب. كثرة العلامات أموات جرت الحروبات، زلازل بلعت الديار ناس ما لقاتش وين تبات. وقت اللي يكثر الكبس يكثر الانتحار، كي يكثر القمار كي تلقى نساء تمشي تشطح في البار. وقت اللي عادي يكثر الخمر والزنا، واحد من الناس ندرك باللي العد التنازلي بدا. هذوما العلامات الصغرى اللي في العالم صاروا باش تعرف باللي البشر يعيش كل نهار لنهارو. واليوم 2010 ما عادش عنا برشا طون، علامات اخرى باش تكون سبب الارماجيدون. اوكي ركز معايا فكبر السبب، كي جف نهر الفرات ويطلع في القاع جبل الذهب. هكا ربي حب كل شي في الدنيا محسوب، بين نهار وليلة عالم كامل يولي مقلوب. الكل تحارب منهم يموتوا 99 في حرب، تنسي الناس الكل في العقيدة والدين. ما بين ناس اللي تحارب فما 3 خلفاء، سوس بقاو يحاربوا لاخر المكة مشى وهجر. السيد هذا هو المهدي المنتظر، اللي ربي كتب له يقود المسلمين ويحارب كونتر الشر. من الدبار اهل مكة يبايعوه يعرفوه، كي ربي يسخف لي يحبوا يقتلوه ينصروه. بعد ما يوحد المسلمين صف واحد يتوحد مع الروم الصليبيين. كونتر عدو مجهول يمكن يكون من الملحدين، يمكن جنون ولا مخلوقات تسير فيها الشياطين. عالم كامل يحارب كونتر الشر بإذن الله، كيما قال الرسول الرابح هو البشر. سي فغي النصر لينا ما يوفاش الخطر، مادام باش تصير أكبر حرب في التاريخ أرماجيدون. الغرب قرا لها 1000 حساب، غاروا اليوم على الشرق الأوسط توا نفسر لك الأسباب. ماشي في بالك على البترول حبوا يقيموا الحرب، ما خاطرهم يمنوا باللي باش يحصل بين الشرق والغرب أرماجيدون. جيشين سلاحهم مسيوفة في عصر الثروات اللي في الكرة الأرضية توفى. آخر حرب انهزوا فيها الرايات السود، شعارنا الله أكبر والمهدي فينا يقود المسلمين. قبل ما تشعل يعملوا احتجاج يتفقوا على شرط يا النصر يا الاستشهاد، يا تقتل يا تتقتل، لا سلام لا استسلام. تشعل الحرب وتطفى بعد 4 أيام، وكان كتب النصر يكون للمسلمين، وترجع الفتوحات بقدرة رب العالمين. بعد الأرماجيدون ترجع السيطرة الإسلامية، 70,000 أوروبي مسلم يفتحوا القسطنطينية على يد ابن إسحاق، ينعموا بالغنائم مادام الجو ملائم. وضع يبشر بالخير الدائم، مسلمين الأوروبيين الفضل يرجع لهم هما. بعد القسطنطينية بالتكبير يفتحوا روما، وتظهر فتنة أخرى ما تخطرش على البال. أول علامة كبرى ظهور المسيح الدجال، موهوب هو في الأصل من بني البشر، يصفق تصب المطر يحيي الميت من القبر. أكبر اختر أكبر فتنة تستنى فينا، في 40 يوم يدور العالم كان مكة والمدينة، يوفر لقدامك جنة هي في الأصل نار، وناره هي جنة تمن به تدخل للنار. تلقى ورا 70,000 جاهل إيمانه ضعيف عور، وبمعجزاته يردك تمن به بالسيف. بعد ما يمنوا به ضعف الإيمان اليهود والروم، ينزل عيسى بن مريم بعده ب40 يوم. اكزاكتومون مع الفجر العلامة الكبرى الثانية، عيسى يأكد بالدجال معجزاته فانية، بالرمح متاعه يمحيه ينصر المسلمين. بالتهليل والتكبير رجعنا للجهاد في فلسطين، فينا تموا أتباع الدجال يهود. كان كتب النصر لينا وتترفع الرايات السود. بعد حكم النبي اقضينا عالظالم، بعد فتح القدس بشريعة الإسلام يتحكم العالم. وإذ برب العزة تبارك وتعالى يوحي إلى عيسى ابن مريم: إني قد أخرجت عبادا لي لا يدان لأحد بقتالهم
يعني لا قدرة لأحد على قتالهم، فحرز عبادي إلى الطور. يا ترى من هؤلاء؟ ما هذه الفتنة الجديدة الأخرى؟ سيدنا عيسى يحيل إله الكون، أكبر فاسد اخرج لي في بطن الأرض كالمسجون، قوم مشؤوم يكتب له ربي بالخروج، ثالث علامة كبرى يأجوج ومأجوج، ما يقف قدامهم شيء العالم يفسدوه، قوم مربط في راسه ليعرضوه ياكلوه يفرقوه يدفنوه، تترعب كي تشوف الوجوه، يوصلوا لعرش المسلمين ويحبوا يدمروه. سيدنا عيسى يدعي ربي باش ينجيهم، يستجيب له يبعث ثوت للعدو في لحظة يقضي عليهم يمحيهم، خلي البشرية تتهنى وتزيد تصب مطر ترد الأرض كي ينهى الجنة. استنى كلامي في القرآن مكتوب، رابع علامة كبرى كي تشرق الشمس من الغروب، باب التوبة يتسكر وقت اللي عالم كامل يتوب، انتي وافعالك وقداش لقيت ذنوب، هذا المكتوب تخرج الكتابة فرد نهار، هذه خامس علامة من علامات الساعة الكبار، نير المسلمين وتظلم الكفار، قريب توفى العلامات بدا يقرب كالنهار. سادس علامة كبرى يطلع الدخان يخلي الكافر يتعذب والمسلم كيانه سكران. سابع علامة كبرى تتسمى أول علامة هي الريح، أول شرط من شروط القيامة، ريح مبعوثة ترفع أرواح الموحدين قبل القيامة، ما يبقوا حيين كان الكافرين. ثاني شرط يخرج راجل من قحطان يبدا يجلد في الكفار بعد الريح والدخان. القرآن ما ذكرش اكزاكتومون بعد قداش من عام باش يبدا الشرط الثالث هو هدم البيت الحرام، ويبدا العرض اللي جست الكافر باش يراه، ما عادش تسمع كلمة ارحمني يا الله. انتقام الرب ثلاثة خسوف الأرض ضرب في المشرق في المغرب وفي جزيرة العرب. آخر علامة كبرى العالم يشعل بالنار إلا بلاصة في الشام وفيها يتلموا الكفار. جا نهار الموعود لي ما تفيدش فيه القصور، نهار اللي ربي يأمر إسرافيل باش ينفخ في السور، ينفخ نفخة الصعق يقضي على البشرية. 40 عام ما تلقى حتى مخلوق في الدنيا ذيا، ويجي البعث بعد 480 شهر، البشر باش يقابل ربي بعد ما يخرج من القبر، جزاء بالشر الكفر والمسلم سيروا الجنة. ربي يهدينا آمين، هذاك ايش نتمنى. كتبت الغناية هذه خاطرني ملسوس، مادامني نشوف عباد تمن بحكاية 2012. مسلم كيفي كيفك نعرف اش قاعد نقول، خاطر هذايا مش كلامي هذايا كلام الرسول. مازال قدامنا الوقت لازمو يقوى الإيمان، أبسط الإيمان تقوم تصلي كي تسمع الأذان. كنا بعدنا عالدين كي انتي كي جيتو آن، ما تدريش عاللي مقدرهولك الرحمن. فغيمون حبيت نحكي لك هالحكاية، فماش ما نوصل نوعيك في جرد غناية، مادامك ما قريتش آية. وقف بحذايا اغزر الفوق قول يا ربي اهدينا لطريق الهداية. كنا غلطنا كنا عملنا الحرام، واحد من الناس نحب نتوب، عمري 18 عام نحبك انتي زاد تتوب، وتصفى القلوب ما تدريش عالمكتوب، غدوة تطلع الشمس من الغروب. اكسب اخرتك خاطر الدنيا فانية، عمرك يفنى في ثانية ما فماش حياة ثانية. تذكر القيامة قبل ما تعمل اي حكاية، واخسر لافعالك ما تخسرش الوجهك في المراية. تشي جيتو انا 2010 24 ريكوردز منفوش انا سيتي الالبوم اوكي ارماجيدون لي شيان دو لا كاس اوكي تشي منفوش انا سيتي